شكرا جزيلا للشاعر الأستاذ عبد القادر عبد اللطيف الذي قال: ولتسقط الفرس في درعا وأنا أضيف وفي صنعاء. ما ضلت الشام بل ضل الذي يسعى إلى فناء البنا والنسل والمرعى. ما ضلت الشام بل ضلت أصاغرها وأمست الناس في أرجائها جوعا. ما ضلت الشام بل ضل الذي يسعى إلى فناء البنا والنسل والمرعى. ما ضلت الشام بل ضلت أصاغرها وأمست الناس في أرجائها جوعا. هات اليراعة كي أستل قافية تجز عناق من قد أجرموا جمعا. من بعد 60 عاما من تجارتهم بنا استباحوا بيوت الشعب والزرع، وأفرغوا الدار من سكانها شططا، وغيروا كل عرف عكس ما يدعى، حتى غدا العهر في مفهومهم شرفا، وأصبح الهر باستبدادهم سبعا. وهامت الفرس حتى غدا العهر في مفهومهم شرفا، وأصبح الهر باستبدادهم سبعا. وهامت الفرس تردي كل مئذنة تكبر الله أو تحمي لنا الشرع. زدني من الحزن حزنا يستثير دمي، حتى تسير الدمى من فرطه دمعا. زدني من الشوق شوقا لا حدود له، فكل أهل النوى قد أصبحوا صرعا. من ذا يؤازر ملهوفا على عجل قد ضاق بالشام مما طاله ذرعا. وحار في أمره كيف السبيل إلى طوق النجاة ومن يلقي له السمع. كم جاهل يبتغي سلما بلا ظفر، لا تسكن الدار ما لم تقتل الأفعى. أكرم بها ثورة هلت بشائرها من أرض حوران، نعم السعي والمسعى. مهد البطولة ما ثارت ضياغمها، إلا ليسقط كلب الفرس في درعا، إلا ليسقط كلب الفرس في درعا. حياكم الله. شكرا جزيلا للشاعر الأستاذ عبد القادر عبد اللطيف الذي قال: ولتسقط الفرس في درعا وأنا أضيف وفي صنعاء.